طب ليه يا لقا بتنادينا لما الفراق مكتوب علينا؟ طب ليه تزيد الود بينا والحنين ترميها علينا؟ حتى الصدف كترت ما بينا والعشم زاد سنة سنة. طب ليه بتبني الذكريات لما الفراق هيهد بينا؟ ليه خلتنا نحلم والامل لمع عيوننا؟ ليه خلتنا نعشق بعدها تتعب قلوبنا؟ يعني هو الحب عيبنا؟ ايوه شكلي